رمضان يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب جميع الأخوة المتابعين تاع قناة ليكسبير مرة أخرى في فيديو جديد. دائما في الدرس نتاع لا جيستيون بودجيتير غادي نشوفوا لا دوزيام ابليكاسيون باش نفهموا مزيان الدرس، وكذلك نديروا تطبيق على لو ريجيم دو ديبي، لحقاش في لابليكاسيون اللي فاتت شفنا واحد لوكال اللي كان فيها لو ريجيم نتاع لا تيفيا كان على لو ريجيم دونكيسمون. Donc, soit le bilan de l'entreprise SBN au 31/12/2016. Donc, le bilan de l'entreprise SBN le 31/12/2016 هو هذا. عندنا l'actif et le passif. Actif, عندنا actif immobilisé, les montants نتاعو bien sûr net 500,000 درهم, stock de marchandises 85,000 درهم, client et compte rattaché 312,000 درهم, etc. Total actif égale total passif 1,033,000 درهم, لحقاش قلنا بلا ما لو تابلو نتاع لو بيلون خص يكون دائما équilibré. قالوا لنا client et compte rattaché numéro 1 312,000 درهم a encaissé 40% en janvier, 40% en février et le reste اللي هو 20% en mars. زوج اللي هي état débiteur 50,000 درهم. Il concerne la TVA récupérable sur charge déductible comme suit: 16,000 درهم en janvier, 6,800 en février, 20,400 en mars ou 6,800 en avril. Autre débiteur, les montants total 18,000 درهم كيتقسم هكا: encaissé en janvier 5,000, en mai 6,000, le reste en septembre. Numéro 4 اللي هي fournisseur et compte rattaché, le bilan عندنا total 204,000, payable 20% en janvier, 60% en février, le reste en mars. Après عندنا organismes sociaux numéro 5 اللي المونطون total هو 9,400 في le bilan قالوا لنا à payer en janvier. Et finalement état créditeur اللي المونطون total هو 100,000 درهم في le tableau قالوا لنا dans TVA 19,500 درهم, TVA facturé 52,000 درهم, ولو ريست نتاع لو مونطون يعني 100,000 درهم نقصنا منها 19,500 ناقص 52,000 درهم هو لو ريست اللي بقى، يعني لا ديفيرونس كيخص لو روليكا نتاع لياس. Les prévisions du premier semestre 2017 هما هادو. Pour les ventes عندنا في janvier 140,000 درهم. دونك عندنا دي بريفيزيون اننا غادي نحققوا واحد لو شيفر دافير اور تاكس نتاع 140,000 درهم في جونفيي 2017, 160,000 درهم في فيفري 2017, 190,000 درهم في مارس, 230,000 في افريل, 260,000 في ماي و 290,000 جوان. سو سون دي بريفيزيون. دونك هادو دي بريفيزيون كديرهم لونتربريز كما شفنا في لابليكاسيون اللي فاتت. غير هنايا غادي تكون ابليكاسيون شويه طويله، داكشي علاش غادي نقسموها على جوج ولا ثلاثه نتاع لي فيديو. هنا عندنا زدنا حتى في لي موا، في لابليكاسيون اللي فاتت شفنا غير 3 موا، هنايا غادي نشوفوا 6 موا. بالنسبه لي زاشا عندنا في جونفيي اون بريفيزيون ديال 65,000 درهم اور تاكس بيان سور, فيفري 70,000 درهم, مارس 75,000 درهم, افريل 80,000 درهم, ماي 80,000 درهم وجوان 90,000 درهم. لي شارج اكسترن في هاد لوكا غادي نسوبوزيو بلا ما نون اكزونيري دو لا TVA, دونك غادي حتى هما نحسبوا عليهم TVA. عندنا في جونفيي 9,000 درهم, فيفري 10,000, مارس 12,000, افريل 13, ماي 15 وجوان 18. Autre information complémentaire, قالوا لنا les salaires 30,000 درهم par mois payable au canton, يعني كما لابليكاسيون اللي فاتت les salaires نتاع كل mois كيتخلصوا في نفس le mois. Les charges sociales représentent 18% des salaires payables le mois suivant. Donc par contre les charges sociales كنخلصوهم في le mois suivant, يعني إلا كانوا par exemple واحد le mois par exemple janvier, les charges sociales ديالو كنخلصوهم في février. دونك دائما لي شارج نتاع سوسيال نتاع واحد لو موا كيتخلصوا في لو موا اللي من بعدو.
En mars 2017, la société envisage acquérir une machine pour 60 000 dirhams hors taxe, payable 20% au comptant, 40% en mai, le reste en octobre 2017. Information complémentaire, les clients payent 20% au comptant. يعني les clients كيخلصوا 20% في نفس le mois, 20% dans 30 jours, يعني le mois suivant, 40% dans 60 jours, يعني من بعد 2 mois, le reste dans 90 jours, يعني من بعد 3 mois. Les fournisseurs sont payables 40% au comptant, 40% dans 30 jours, le reste dans 60 jours. Les autres charges sont payables au comptant. L'IS dû au titre de l'exercice 2016 est de 160 000 dirhams. La TVA au taux de 20% selon la déclaration mensuelle selon le régime de débit. يعني هنايا كما قلت لكم غادي نشوفوا ابليكاسيون على لو ريجيم دو ديبي من بعد ما شفنا ابليكاسيون على لو ريجيم دونكيسمون دونك باش نفهموا باش نديروا كومباريزون ما بين لي دو ريجيم وباش نعرفوا نحلوا لي كا في لي دو ريجيم. L'amortissement annuel est de 75 000 dirhams. La marge commerciale est de 60%. Donc, travail à faire. La première question, présenter les différents sous-budgets. La deuxième question, établir le budget de trésorerie. Et la troisième question, présenter le bilan et le CPC prévisionnel de la société au 31/3/2017. Donc, à demain les questions, on a dit, Inch'Allah, نجاوب عليهم في هاد les vidéos اللي جايين. كما قلت لكم لابليكاسيون تكون شويه طويله، داكشي علاش غادي نضطروا اننا نقسموها على 2 ولا 3 نتاع لي فيديو. كذلك منين غادي نكملوا لي فيديو كاملين غادي نحط لكم اون بي دي اف لابليكاسيون في لو جروب باش تقدروا تتبعوا او ميم طون، يعني كتشوفوا في لابليكاسيون او ميم طون كتشوفوا لا سوليوشن في لا فيديو. دونك نبداو بلا بروميير كيستيون، la présentation des différents sous-budgets. Donc le premier budget هي le budget ديال les ventes. Donc دائما كنبداو يعني les ventes هما يعني des encaissements. Donc l'entreprise غادي تدخل الفلوس، ولكن في نفس الوقت ما خصناش نساو les créances اللي عندها في le bilan. Donc هذوك les créances اللي عندها في le bilan حتى هما غادي تدخل منهم سوا واحد لابارتي ولا يدخلهم كاملين. دونك حتى هما ما خصناش ننساوهم. داكشي علاش كنبداو بهم دائما في لو طابلو نتاعنا. دونك الا مشينا لو بيلون في لاكتيف غنتلاقاو كليون اي كونت غاتاشي، يعني نيميرو 1 312 الف درهم. دونك هو هذا، وقالوا لنا بلا ما انكيسي 40% جونفيي 40% فيفريي لو ريست اون مارس. دونك هاد لو مونطون نتاع 312 الف درهم 40% جونفيي عطينا 124800، كذلك 40% فيفريي و20% في مارس. دونك هكذا قسمناه. من بعد حسبنا لي بريفيزيون تاع لي فونت تي تي سي، لحقاش كانوا عندنا لي بريفيزيون اور تاكس. دونك خصنا نردوهم تي تي سي، لحقاش من هذه الانتربريز تدخل الفلوس هذه تدخل معاهم حتى لو مونطون تاع تي في ا فاكتوري، يعني حتى دوك الفلوس هذه يدخلوا للانتربريز، يعني حتى هما خصهم يدخلوا في الحساب. دونك في جونفيي 168 الف درهم هي 140 الف في 1.2، يعني باش نردوها تي تي سي. 192 الف هي 160 الف في 1.2 نردوها تي تي سي حتى هي، لحقاش عندنا في لو طابلو ديال لي بريفيزيون في لي فونت كانوا اور تاكس ايتترا. وفي لي زانفورماسيون اللي كانوا عندنا قالوا لنا بلا ما لي كليون باي 20% او كونطون، 20% دون 30 جور، 40% دون 60 جور، وقالوا لنا بلا ما لو ريست دون 90 جور. يعني باغ اكزومبل هاد لو موا دو جونفي، هاد لي فونت تاع لو موا دو جونفي قالوا لنا 20% كيخلصوهم او كونطون، يعني 20% هي هادي يخلصوها لنا في نفس لو موا اللي هو جونفي، 20% دون 30 جور يعني من بعد شهر اللي هو فيفريي، وقالوا لنا 40% دون 60 جور اللي هو مارس، يعني 67400، يعني هي 168 الف في 40%، ولو ريست قالوا لنا في 90 جور يعني من بعد 3 شهور. كذلك بالنسبه لو موا فيفريي، دونك عندنا 192 الف درهم قالوا لنا بلا مع 20% او كونطون هي 38400، هي 192 الف في 20% عطنا هذه. كذلك 20% لو موا سويفون دونك مارس، 40% دون 60 جور ولو ريست دون 90 جور.
دونك هكذا درنا الحساب. دو ميم بوغ لي زوتر موا، دونك هذا هو الحساب نتاعنا. من بعد غادي نديرو لو توتال نتاع كل موا، يعني بشحال دخلنا، لحقاش هذا بودجي ديال لي فوند، دونك هو اونكيسمون. دونك 158400 هي 124800 زائد 33600. 196800 هو هي لا سوم نتاع هاد لا كولون. هاد لا سوم تاع هاد لا كولون هي 213600 ايتترا. من بعد نحسبوا تيفيا فاكتوري، يعني كما درنا في لابليكاسيون اللي فاتت، ضروري نحسبوا تيفيا باش من نجيو نديرو لو بودجي ديال تيفيا تجينا الخدمه سهله. دونك 28000 درهم كيفاش حسبناها؟ هي 168000 درهم مقسومه على 6، ولا 168000 درهم مقسوم على 1.2 باش تعطينا المونطو اور تاكس، ومضروب في 20% غيعطينا نفس لو مونطو 28000 درهم. دونك كما كتشوفوا لا ديفيرونس كاينه هنايا ما بين لو ريجيم دونكيسمون و لو ريجيم ديال لو ديبي. لو ريجيم ديال لونكيسمون في لابليكاسيون اللي فاتت قلنا غير ديك لا بارتي لو اونكيسي هي اللي نديكلاريو فيها لا تيفيا فاكتوري. يعني كون كنا نخدموا بلو ريجيم دونكيسمون غادي باش نحسبوا تيفيا غادي نديرو 158000 درهم و 400 مقسوم على 6 غيعطينا واحد لو مونطو تاع تيفيا فاكتوري بالنسبه لو موا جونفي. الوغ كو هنايا رانا نحسبوا ولا رانا نخدموا لو ريجيم دو ديبي، قلنا داك لو مونطو تاع لي فونت كامل خص نديكلاريو تيفيا تاعو، يعني هو هذا 168000 درهم قسمنا على 6 عطاتنا 28000 درهم. بالنسبه لو موا دو فيفري دو ميم، دونك 192000 درهم مقسوم على 6 ولا 192000 مقسوم على 1.2 مضروبه في 20%، دونك كيف كيف باش نسهلوا لي كالكول نقسموا على 6. بالنسبه لمارس هي 228000 درهم مقسوم على 6 عطاتنا 38000 درهم. اي دو ميم بور لي زوتر موا، دونك كنقبضوا لو مونطون تي تي سي نتاع لي فونت نتاع كل شهر وكنقسموه على 6 يعطينا لو مونطون تاع تيفيا فاكتوري نتاع داك الشهر. نمشيو لو دوزيام سو بودجي اللي هو لو بودجي ديال لي زاشا. حتى لو بودجي ديال لي زاشا حتى هو خص نبداو بلي دات دائما تاع لو بيلون، يعني ما خص ننساوهم. لونتربريز حتى هي خص تخلص لي دات نتاعها. دونك الا مشينا فورنيسور كونطراتاشي في لو بيلون في لو نيميرو 4 غنتلاقاو 204000 درهم هو التوتال، هو اللي كتبناه في توتال تي تي سي. وقالوا لنا بلا ما الا مشينا ولينا لي زانفورماسيون تاع لي نونسي، قالوا لنا بلا ما بيابل 20% اون جونفيي و 60% اون فيفريي لو ريست اون مارس. دونك هي 20% من 204000 درهم عطاتنا 40800. من بعد قالوا لنا 60% اون فيفريي، دونك 60% من 204000 هي 222400 فيفريي، و لو ريست اون مارس، يعني لو ريست يعني 204000 درهم نقصنا منها هذه زائد هذه، دونك تعطينا 40800 درهم. بالنسبه لي زاشا كذلك خص نحولوهم تي تي سي، لحقاش في لي بريفيزيون عندنا لي زاشا اور تاكس. دونك هاد 78000 درهم هي 65000 درهم اور تاكس فوا 1.2 باش نردوها لتي تي سي. دوما بالنسبه لفيفريي عندنا 70000 درهم اور تاكس نضربوها في 1.2 باش تعطينا تي تي سي اللي هي 84000 درهم. كذلك مارس هي 75000 درهم في 1.2 تعطينا 90000 ايتترا بالنسبه لي زوتر موا. كذلك لا سوم هو اللي كنحطوه في توتال ريغولومون، دونك كنديروا 40800 درهم زائد 31800 عطاتنا 72000 درهم. قبل قالوا لنا بلا ما باش نديروا لا ريبارتيسيون تاع لي زاشا، يعني فوقاش حنا كنخلصوا. قالوا لنا لي فورنيسور سون بيابل 40% او كونطون 40% دون 30 جور لو ريست دون 60 جور. دونك في لي زانفورماسيون كومبليمونتير قالوا لنا بلا ما حنايا اون طونك انتربريز كنخلصوا لي فورنيسور نتاعنا 40% في نفس الشهر، 40% من بعد الشهر، ولو ريست من بعد شهرين. دونك هاد 78000 درهم غادي نخلصوا منها 40% في نفس الشهر، دونك 40% في 78000 درهم تعطينا 31200 40% كذلك فيفريي دونك نفس لو مونطون، ولو ريست غادي يكون ب 15600 في مارس، يعني من بعد شهرين. كذلك بالنسبه لي زوتر موا باغ اكزومبل فيفريي اللي هو لو مونطون تاعو 84000 درهم
تي تي سي قالوا لنا دائما لي فورنيسور سون بيي ب 40% او كونطون. دونك هاد 33600 هي 40% من 84000 درهم. كذلك 40% من 84000 درهم تعطينا 33600 في مارس، ولو ريست 16800 في افريل. دو ميم بالنسبه لي زوتر موا. دونك هيعطيونا هاد لي كالكول، من بعد كنديروا لا سوم نتاع شاك كولون وكنديروها في توتال ريغلومون. باغ اكزومبل 72000 درهم هي 40000 درهم و800 زائد 31200 درهم. بالنسبه لي زوتر توتو كنديروا لا سوم نتاع شاك كولون وكنحطوها في توتال ريغلومون. هنا باش نحسبوا تيفيا ريكوبيرابل في لو بودجي ديال لي فونت قلنا كنقبضوا لو مونطون تاع شاك موا تي تي سي نقسموه على 6 باش يعطينا كنا لو مونطون تاع تيفيا فاكتوري. ولكن هنايا رانا قلنا كنخدموا بلو ريجيم دو ديبي، يعني كنديروا باش نحسبوا تيفيا دو ولا كريدي دو تيفيا كنديروا تيفيا فاكتوري كامله، يعني ماشي غير تاع على لي فونت لي اونكيسي، ولكن كامله ناقص تيفيا ريكوبيرابل ديكيسي ولا على لي زاشا ديكيسي. يعني هنايا ماشي نقبضوا لو مونطون كامل ونقسموه على 6، ولكن غير لو مونطون لي ديكيسي ريالمون في داك لو مو، يعني جونفي. يعني غادي نديروا هاد 40800 درهم زائد 31200 درهم اللي هي 72000 درهم، غادي نقسموها على 6 تعطينا 12000 درهم هي التيفيا ريكوبيرابل. داكوغ. دونك لا ديفيرونس كاينه هنايا انه في لي زاشا كنديكلاريو يعني في التيفيا ريكوبيرابل غير على داك لو مونطون اللي كان ديكيسي. دونك هنايا لا سوم اللي هي 72000 درهم قسموها لحقاش راها تي تي سي نقسموها على 6 تعطينا تيفيا ريكوبيرابل بور لو موا دو جونفي. كذلك بالنسبه لو موا دو فيفريي لا سوم تاع هاد لا كولون اللي هي 187200 درهم غادي نقسموها على 6 تعطينا تيفيا نتاع لو موا دو فيفريي اللي هي 31200 درهم. بالنسبه لمارس كذلك لا سوم تاع هاد لا كولون تعطيني 126000 درهم اللي هي تي تي سي، يعني لي ديكيسمون بالنسبه لي زاشا نتاع لو موا دو مارس. دونك غادي نقسموها على 6 ولا نقسموها على 1.2 ونضربوها في 20، دونك سا روفيان او ميم تعطينا 21000 درهم اللي هي تيفيا ريكوبيرابل بالنسبه لو موا دو مارس بيان سور سور لي زاشا. كذلك بالنسبه لي زوتر موا دونك نفس لو بروسيسوس دو كالكول غادي نوصلوا لي ريزولطا اللي عندنا في لو تابلو. نمشيو maintenant le troisième sous-budget اللي هو le budget des autres opérations d'exploitation. donc هاد لو بودجي كيشبه لو بودجي ديال لي زاشا بلوز او موان. دائما قلنا منين كنجيو نبداو شي سو بودجي كنشوفو الا كانت بودجي باغ اكزومبل تاع لي فونت كنشوفو بما ان بودجي تاع لي فونت يعني غادي يدخلوا لي الفلوس، دونك خصني نمشي نشوف لي كريونس اللي كاينين في لو بيلون. الا كانت ان بودجي ديال لي زاشا يعني غادي نخرج الفلوس انا غادي نخلص، خصني نشوف دابور نبدا بلي دات اللي عندي في لو بيلون، عاد نمشي نشوف لي زوبيراسيون اللي كنديرهم في داك ليكزارسيس اللي جاي، يعني في داك ديك لاني اللي جايه. دونك دائما نبداو بلي دات نتاع لو بيلون لحقاش هادي قلنا بودجي ديال لي زوتر اوبيراسيون ديكسبلوطاسيون. عندنا لي دات توتال نتاعهم تي تي سي 9400 درهم. الا مشيتو تشوفوا في لو بيلون باسيف اورغانيزم سوسيو نيميرو 5 كتلقاو 9400. وقالوا لنا في لي انفورماسيون بلا ما هاد لو مونطون ا بايي اون جونفي، دونك هاد 9400 خلصناها في جونفي، داكشي علاش حطيناها هنايا. من بعد نمشيو نحسبوا اوتر شارج تي تي سي لحقاش في لي بريفيزيون عندنا لي زوتر شارج ولكن اور تاكس، ولكن او ميم طون قالوا لنا نون اكزونيري دو لا تي في، يعني اكزيجي حتى هما خصنا نحسبوا عليهم تي في. دونك داكشي علاش رديناهم تي تي سي هنايا. باغ اكزومبل هاد 10800 هي 9000 اللي راه عندنا في لو طابلو تاع لي بريفيزيون في 1.2 باش نحولوها تي تي سي. كذلك 12000 هي 10000 في 1.2، 14400 هي 12000 في 1.2 ايتترا. دونك نحولوا دوك لي مونطون تاع لي زوتر شارج اكسترن اللي كانوا اور تاكس نردوهم تي تي سي لحقاش قالوا لنا نون اكزونيري دو لا تي في. بالنسبه لي سالير قالوا لنا
ديجا عندنا في لي زانفورماسيون 30000 درهم باغ موا بيابل او كونطون، يعني 30000 كل موا. وقالوا لنا لي شارج سوسيال ريبريزونت 18% دي سالير بيابل لو موا سويفون، يعني هاد 5400 هي 30000 درهم في 18%، يعني هاد 5400 راه اون شارج سوسيال نتاع جونفي تاع لو موا جونفي، ولكن كنخلصوها فيفري، يعني دائما كنخلصو في لو موا لي جاي. دونك دو ميم بالنسبه لي موا اللي من بعد. وبقات لنا لو غوليكا دو لياس كذلك الى مشينا شفنا في لي زانفورماسيون. قالوا لنا في لو نيميرو 6 قالوا لنا دون تي في ا دو 19500، تي في ا فاكتوري 52000 درهم. لو ريست هو لو غوليكا تاع لياس، يعني شنو كنديروا باش نحسبوا لو غوليكا تاع لياس؟ غادي نمشيو في لو بيلون في لا بارتي باسيف ايتا كريديتور اللي المونطون توتال هو 100000 درهم، غادي نقصوا منه المونطون تاع تي في ا دو 19500 ونقصوا منه المونطون تاع تي في ا فاكتوري 52000 درهم باش يعطينا لو مونطون تاع لو غوليكا نتاع لياس اللي هو 28500. دونك وغادي نخلصوا في لو موا دو مارس. دونك اللي ما فهمش كيفاش نديروا باش يعني بوزيسيونيو لو غوليكا و لي زاكونت نتاع لياس، بروبوزي عليه يمشي يشوف لو كور ديال الفيسكاليتي نتاع لياس ماروكان، غادي يفهم مزيان يعني كيفاش كنديروا نحسبوا لي غوليكا و لي زاكونت بروفيزيونال نتاع لياس وعلاش حطيناهم في لو بودجي بهذه الطريقه. دونك توتال ريغلومون غادي نحسبوا لا سوم تاع كل كولون. دونك باغ اكزومبل هنايا 50000 و 200 هي لا سوم تاع 9400 و 10800 و 30000 درهم، دونك عطاتنا 50200. كذلك 47400 هي لا سوم تاع 12000 درهم زائد 30000 درهم زائد 5400 ايتترا بالنسبه لي زوتر موا. بالنسبه للتي في اللي هي ريكوبيرابل لحقاش هاد لو بودجي هي بودجي ديال لي زوبيراسيون ديكسبلوطاسيون، سو سون دي شارج بالنسبه لونتربريز. دونك هاد لي شارج كاملين اللي عندنا هنايا ما خاضعينش للتي في الا اوتر شارج اكسترن اللي هما تي تي سي، لحقاش قلنا في لو طابلو قلنا ماشي اكزونيري دو لا تي في داكشي علاش حطيناهم تي تي سي. دونك باش نحسبوا تي في وبما اننا في لو ريجيم ديال لو ديبي قلنا نحسبوا بالنسبه للتي في ريكوبيرابل غير على لي ديكيسمون ريال نتاع كل موا. دونك بالنسبه لو موا دو جونفي غير 10800 هي اللي راها تي تي سي وهي اللي ديكيسات ريالمون في جونفي. دونك باش نحسبوا التي في نتاع لو موا دو جونفي تي في ريكوبيرابل سور هاد لي زوتر شارج اللي عندنا كتساوي لنا 10800 مقسوم على 6 عطاتنا 1800، ولا 10800 مقسوم على 1.2 ومضروبه في 20% نفس الشيء اللي تعطينا 1800. لما مشوز بالنسبه تي في ريكوبيرابل تاع لو موا دو فيفري كتساوي لنا 12000 اللي هي تي تي سي مقسوم على 6، بالنسبه لمارس 14400 مقسوم على 6 ايتترا ايتترا بالنسبه لي زوتر موا. من بعد نمشيو لو بودجي دانفستيسمون. دونك هاد لو بودجي ما شفناهاش في لابليكاسيون اللي فاتت لحقاش ما كانش عندنا شي اكيزيسيون ديال ايموبيليزاسيون. دونك هنايا عندنا واحد لاكيزيسيون تاع واحد لا ماشين، دونك خص نديرو لو بودجي دانفستيسمون حتى هي. دونك هادي هي لو بودجي دانفستيسمون. هنا ما شريناش هاد لونتربريز ما دارتش لاكيزيسيون ديال بزاف نتاع لي ماشين، دارت لاكيزيسيون ديال واحد لا ماشين وحده اللي قالوا لنا en mars 2017 la société envisage acquérir une machine pour 60 000 dirhams hors taxe, payable 20% au comptant, 40% au mai, le reste en octobre 2017. Donc في 2017 في le mois de mars l'entreprise دارت واحد لاكيزيسيون تاع هاد لا ماشين لو مونطون 60000 hors taxe ولكن خصنا نردو تي تي سي. دونك 60000 في 1.2% تعطينا 72000 درهم اللي هو المونطون توتال تاع لاكيزيسيون تاع لا ماشين تي تي سي. وقالوا لنا بلا ما سولمون 20% اي بايي او كونطون، يعني حنا شريناها في مارس وخلصنا 20% او كونطون، يعني 20% نخلصوها في مارس. دونك هاد 14400 هي 20% من 72000 درهم. وقالوا لنا 40% اون ماي، دونك 40% من 72000 درهم هي 28800. وقالوا لنا لو ريست داك الباقي
في لو موا دوكتوبر غادي نديروه في لو ريست. ديجا هنا خلصنا 20%، وهنايا خلصنا 40%، هي 60%، دونك غتبقى 40% غادي نديروها في لو ريست. بالنسبه للتي في تو سامبلومون غادي نحسبوا تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون على شاك موا. دونك هنايا خلصنا 14400 تي تي سي. دونك باش نحسبوا التي في غادي نقسموا على 6. دونك 2400 درهم كتساوي 14400 درهم مقسوم على 6، ولا 14400 مقسوم على 1.2 ومضروبه في 20% باش نحسبوا لو مونطون نتاع التي في. كذلك بالنسبه لو موا د ماي عندنا لو مونطون نتاع التي في كيساوي 4800 اللي هو 28800 مقسوم على 6، ولو ريست لا ميم شوز 28800 مقسوم على 6 تعطينا لو مونطون تاع التي في اللي هو 4800.